السلام عليكم، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ انا النهارده هحكي قصه لسيدنا عبد الله بن مسعود، وده صحابي طبعا جليل رضي الله عنه وارضاه. سيدنا عبد الله بن مسعود هو معروف اللي هو نحيف، يعني رفيع جدا قوي، حتى ساقه من تحت او رجله من تحت نحيفه جدا. ففي يوم من الايام سيدنا عبد الله بن مسعود طلع في النخله بيقطف بلح، فجه حبه هوا بينوا رجله ساقه. فالصحابة كانوا واقفين من تحت فبصوا كده وضحكوا عليه، فالنبي عليه أفضل الصلاة والسلام سألهم، قال لهم انتوا بتضحكوا على ايه؟ قالوا له من شدة رفع ساق ابن مسعود. فالنبي رد عليهم رد يعني جميل ومبهر قوي، قال لهم إن ساق ابن مسعود في الميزان أثقل من جبل أحد. هم الصحابة هنا مش قصدهم اللي هم يتريقوا على عبد الله بن مسعود، لا طبعا، هو موقف وضحكوا عليه. بس انا هنا بقى يعني خدت من الموقف ده مشهد بشوفه يوميا. وايه هو المشهد؟ المشهد اللي انا بشوف الناس بتتنمر على الناس، بتتريق على الناس، بتفضل تقول بص ده، بص شكله ده، بص مظهره. محدش يا جدعان يستقل حد او يستصغر حد. ممكن يكون ده عند ربنا لمكانة اعظم من مكانتك انت شخصيا. ممكن تكون انت او انا عند ربنا ما نساويش اي شيء، وممكن يكون الشخص اللي احنا بنتنمر عليه او بنتريق عليه ده عند ربنا احسن مننا بمراحل. فسبحان الله، في دقة تعبير النبي عليه افضل الصلاة والسلام، في الزمن النبي وفي الزمن ده لما جيت ربطتهم ببعض، سبحان الله، محدش يا جماعة يستقل بحد خالص، محدش يستصغر حد، او محدش يتريق على حد كف شكله بقى، كف مظهره، كف اي حاجة. لكن هنا بقى ربنا سبحانه وتعالى قال إن الله لا ينظر إلى أشكالكم ولا أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم. يعني معنى كده إن ربنا بيرفع الأعمال بالنيات. ربنا بياخد عملك بنيتك مش بمظهرك وبشكلك. والنبي عليه أفضل الصلاة والسلام قال وإنما الأعمال بالنيات. يعني ما تقيس فلوسك قد إيه، ما تقيس مظهرك شكله إيه. مظهرك حلو وجميل يا عم وإنت شاب أنيق لنفسك، مش اللي إنت تتمنظر بيه على حد او تستقل من حد وتعرفوا اللي انت احسن حد بتلبس احسن لبس، واحسن حد بتاكل احسن اكل، واحسن حد مفيش منك اتنين. ممكن يجي واحد بسيط لبسه بسيط جدا يطلع مرتبته او درجته عند ربنا اعلى من درجتك ومرتبتك. اللي انت تتصارع عليه دلوقتي انك انت تكبر عملك وتكبر حسناتك، لان كل حاجة هتسيبك عند دخول القبر. اللي عملك صحابك هيسيبوك، لبسك الشيك هيتساب ويتحط في الدولاب، وهيجي من بعدك حد هياخده او اهلك هيتصدقوا بيه، وفلوسك هتتوزع زي ما انت عارف، والكلام اللي انتوا كلكم عارفينه. الا حاجة واحدة بس هتبدأ معاك في قبرك وانساك. خلاصة الفيديو وخلاصة الكلام، اتقوا يوما ترجعوا فيه الى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.